بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين في كل مكان في مصر والوطن العربي، حييكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشكلة الشخير يا جماعة مشكلة بتقرق ناس كتير جدا، وخصوصا لما بيكونوا زوجين عايشين مع بعض، وأحد الأطراف فيهم يعني سواء الزوج أو الزوجة يكون بيشخر. انا مش عايز بس الناس تضحك على الحكايه دي، الحكايه دي بتسبب مشاكل كتيره جدا للازواج الحقيقه، لدرجه ان في بعض الزيجات الحقيقه بيحصل نوع من الانفصال. يعني تصوروا ان في ناس ممكن تتطلق بسبب الشخير. يعني ممكن واحد يطلق مراته عشان بتشخر وهي نايمه، وممكن زوجه تطلب الطلاق من جوزها عشان بيشخر وهو نايم. يعني الموضوع مهم جدا، ما ناخدوش على محمل الهزار او الناس تضحك او تسمع كده وخلاص. علاوه بقى على انه كمان بيسبب نوع من البرود العائلي. ليه؟ لان بالتاكيد طبعا لما يعني لو راجل مراته بتشخر وهي نايمه، طبعا هو الراجل جاي من الشغل بقى زهقان وتعبان، يلاقيها بتشخر يقول لك لا طب انا اروح بقى انام في اوضه لوحدي. طبعا بيحصل نوع عنده من التعود ان هم دايما ما بيبقوش مع بعضيهم، وبياخد على كده وبيتعود ان هو يبقى قاعد لوحده. عايز يسلي نفسه بقى مع نفسه، هو بيمسك الموبايل، هي برضو قاعده على النت لوحدها، هي كمان هتاخد على كده، وتبص تلاقي حياتهم كلها بتعدي وهم مفيش نوع من الوفاء ما بينهم يعني، وكله يرجع للشخير. النهارده انا عايز اعمل وصفه يعني للشخير ان شاء الله اقولها معاكم. الوصفه دي مجربه يا جماعه، والنتيجه بتاعتها جميله جدا وممتازه، بتقضي على الشخير الحقيقه. بس قبل الوصفه عايز بس انوه على ان الناس اللي بتدخل القناه وتتفرج ما يبخلوش لايك يا جماعه، عشان نقدر نستمر ونعمل فيديوهات اكتر واكتر، ونقدر نعمل حاجات كتير ليكم. لايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من الفيديوهات. الوصفة هتبقى عبارة عن هنجيب 100 جرام من عشبة البابونج، و100 جرام من الحبة السوداء اللي هي حبة البركة، و100 جرام من الشمر، و100 جرام من النعناع، و100 جرام زعتر بري. طبعا الكلام ده كله موجود عند العطارين. هنجيب الكلام ده كله وهندربه كله على بعضيه، ونحطه عندنا في عبوه كده زي بطرمان او حاجه، ونبدا ناخد منها ونعمل مشروب زي الشاي بالظبط. يعني هنغلي الميه ونبدا ناخد معلقه كده كبيره منه. بس انا عايز والميه بتغلي بقى، الميه وهي بتغلي انا هستنشق البخار اللي طالع من المشروب وهو على النار. اهدي النار خالص كده لما هو بيغلي، وابدا احط المعلقه الكبيره اللي انا هاخدها من الاعشاب دي بعد ما دربتها، وابدا استنشق على خفيف كده البخار وهو طالع. وبعد كده ابدا اسحب سحبه كبيره مره على مره، يعني ابتدي خفيف كده وبعد كده ابدا استنشق البخار بعمق بقى جامد قوي، وبعد كده ابدا اقفل ناحيه معينه من مناخيري كده واستنشق، وابدا برضو اقفل الناحيه التانيه وافتح دي واستنشق جامد قوي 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 كده. والكلام ده هيحصل قبل النوم طبعا مره في اليوم. وبعد كده انا بشرب المشروب ده. طبعا هو مفيش مشكله ان انا استنشق البخار وبعد كده اشرب المشروب، دي حاجه يعني مش ما فيهاش مشكله. بعد كده هشرب الكوبايه او كاسه كده من المشروب ده قبل النوم لمده اسبوع يا جماعه. لمده اسبوع ان شاء الله هيقضي على الشخير وهنرتاح منه، والازواج هترجع تتلاقى تاني، وكله هيبقى قاعد مع حبيبه ومش هيهرب منه. انا عايز الناس اللي سمع الوصفة وبيشخر سواء ست او راجل
يستخدمها وما يستهونش بالموضوع. في ناس يا جماعة فعلا بيوصلوا للانفصال بسبب الشخير. يعني ممكن واحد يطلق مراته عشان بتشخر، او واحدة تطلب الطلاق من جوزها عشان بيشخر، زهقت منه مش عارفة تنام، هو راجع من الشغل مش عارف ينام. الموضوع مش بسيط. رجاء اللي بيشخر وسمع الوصفة يستخدمها لمدة اسبوع، ان شاء الله هتقضي على الشخير. فضلا وليس امر بقى، الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، واعملوا لايك عشان يوصل لكم كل جديد من فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.